السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معايا. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم نخرج على غفله، ما قدرناش نستحملوا الحر. يا ربي تبرد علينا هاد الحراره وترفع علينا هاد الوباء وهاد البلاء يا ارحم الراحمين. غادي نخرجوا ان شاء الله نمشيو للبحر، نتبردوا شي شويه، والدراري يلعبوا حتى هما يبدلوا الجو. م- كنتمنى هاد الخريجه تنال اعجابكم، وهانتوما معايا.